السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ايه الاخبار؟ يا رب تكون بخير. النهارده عايز اكلمك في موضوع مهم جدا بالعقل ودون انحياز لاي طرف من الاطراف. طبعا انت عارف من عنوان ان انا هتكلم في الدعوات اللي بتطلب الناس انها تنزل يوم 11/11. اولا لازم تسال نفسك، هو مين صاحب الدعوات دي؟ مين اللي بدا الموضوع ده؟ واشمعنى 11/11 بس؟ وليه يوم 11/11؟ خليني اقول لك، اصحاب الدعوات دي ناس قاعده في مكاتب بتكييفات، اكل شارب نايم، مش دافع حاجه من جيبه، والناس دي بتقبض وبتكسب بالدولار، سواء من مشاهداتهم على اليوتيوب او يكون مدعم من جهه ما، والله اعلم. ولكن ده مش موضوعنا، بس مهم جدا تعرف ان مش كل اللي حواليك بيتمنوا لك الخير. وبعدين ما تنساش ان هم بيكلموك من خلال شاشه، يعني من الاخر الثوره دي ملهاش قائد او فكر انك تمشي وراه، بالعكس، لان كل واحد ليه مطالب وليه الحاجه اللي هو عايزها، فانت كده هتمشي ورا 100 مليون فكر مش فكره واحد. ما تنساش الناس كلها عايزه اللي في مصلحتها هي الاول. تلاقي واحد عايز تعليم، تلاقي واحد عايز يزيد في المرتب، تلاقي واحد عايز صحه، الخ الخ الخ، كل واحد عايز مطلب لوحده. تالت حاجه لازم تسال نفسك، هو انت عايز ايه بالظبط؟ انا عارف ان في حاجات كتير جدا في البلد لازم تتغير، ولكن تفتكر هي الثورات هي اللي هتغيرها؟ انا عارف انك عايز عيشه كريمه وعايز تعليم نظيف وعايز صحه نظيفه، من الاخر عايز تحس انك بني ادم عايش في بلد كويسه ومحترمه. بس صدقني والله العظيم ده كله مش هيجي بالثوره خالص، لان احنا ما عندناش ثقافه اداره الثورات. وانت عارف وانا عارف، انا واحد من اشد المنتقدين من اللي يحصل في البلد، لان انا عندي ايمان ان البلد دي تقدر انها تكون احسن من كده بكتير، واحنا كشعب مصر نقدر ان احنا نكون احسن من كده مليون مره. لكن اسال نفسك السؤال ده، تفتكر المظاهرات ووقف حال ناس كتير هو الحل؟ احنا قمنا بثورتين في وقت قصير جدا، والنتيجه كلنا عارفينها وشايفينها وحاسينها دلوقتي. خسرنا حاجات كتير جدا، اقتصادنا وقع، ناس كتير طلعت احنا ما كناش نعرف عنها حاجه، وللاسف اسوأ الناس هي اللي طلعت دلوقتي على الساحه. الثوره دي لو قامت بجد ما تلومش الا نفسك، لان الدولار اللي احنا عاملين نتريق عليه كل شويه ب 23 24 بعد الثوره دي ما تستغربش لو وصل 40 50 جنيه. لا تلومن الا نفسك. الناس تعبانه، الاوضاع مش زي الفل، طب يا ترى ايه الحل؟ ما دام انت عمال تدينا ليكتشر كده، انا اقول لك الحل يا سيدي الفاضل عندك وعند الحكومه. فتعال نشوف ايه الحل. يا حكومه يا محترمه يا فاضله، احنا عايزين نحدد اولوياتنا. احنا عايزين نبدا منين؟ احنا عايزين خطه نمشي عليها. احنا عايزين حد يطلع يقول لنا كمان 10 سنين يا جماعه انتوا هتكونوا في المكان ده، او مصر هتبقى في المكان ده. عايزين خطه واضحه نقدر نمشي عليها، وعايزين طبعا نعملها دراسه جد. مفيش حاجه ناجحه بتمشي من غير دراسه جد، خصوصا في بلد بحجم وسوق مصر. التعليم لازم يكون اول حاجه على الليست. مفيش بلد بتقوم من غير تعليم. التعليم ده هيوفر عليك حاجات كتير جدا، وكمان انت هتعلم الشعب ازاي ان هو يحافظ على الحاجه اللي انت بتبنيها، مش كده وبس، وكمان يزود عليها. انما انت لو عملت البدع في بلد شعبها مش متعلم، للاسف جاهل، هيهد اللي انت عملته. كل ما تقوم هيوقعك تاني. هيوقعك تاني ازاي؟ بجهله. التطوير والنهضه عمره ما كان ببنى حاجات كتير. التطوير والنهضه طول عمره ببناء واحد يقدر يبني وواحد يقدر يحافظ على اللي انا ببنيه ويزود عليه كمان. تعليم الشعب ده حاجه مهمه جدا، لان هو اللي هيساعدك في خطه الاصلاح بتاعتك، لان غير كده صدقني كل ما هتحاول تعمل حاجه تلاقي الشعب بجهله يروح موقعك تاني. فالتعليم لازم يكون اول حاجه على الترابيزه ان احنا نهتم بيه. ميزانيته لازم تكون اكبر ميزانيه في البلد. التعليم هو مفتاح بناء الامم، ولكم في سنغافوره عبره. بعد كده يجي حاجات تانية كتير زي الشغل والمرتبات. آلية إدارة الأسواق في مصر لازم تتغير، لازم يكون عليها رقابة. المرتبات لازم تزيد عن كده، على الأقل الدبل ده بكل أمانة، يعني عشان حتى الناس تقدر إنها تواكب التغيير اللي بيحصل في العالم والغلاء الفاحش في العالم كله دلوقتي. سيد المواطن، أنت كمواطن عليك مسؤولية كبيرة جدا، زيك زي الحكومة، لأن مفيش حد بيكبر لوحده. مهمتك كمواطن إن أنت تحافظ على البلد دي وتحافظ على كل حاجة جديدة بتحصل فيها. يا جماعة ده ممكن يكون طريق لسه معمول جديد، وتلاقي الناس اللي ساكنة في المنطقة اللي عمال يحفر واللي عامل لك مطب واللي بيرمي زبالة واللي بيعمل كذا وكذا وكذا. فتعمل ايه؟ انت بتهد للناس تبني، والحكومه لازم تكون فاهمه كده كويس. انت كده حرفيا بترمي فلوسك في الارض. طبعا كلنا عارفين الموضوع ده. انت سلوكياتك لازم تتغير، مسؤوليتك تجاه البلد دي لازم تتغير. مش الموضوع ان انا اهتم ببيتي وبعد كده البلد تولع بجاز، ما ينفعش. doesn't work that way. اسال نفسك سؤال، هو الطريق الجديد ده مش معمول عشان تمشي كويس، عشان توصل صح شويه؟ مش معنى كده ان انا اروح واخد الطريق بقى اروح طاير عليه، ما ينفعش. انت كده بتعرض نفسك للخطر، وكمان حياه ناس تانية للخطر. الاشجار اللي موجوده في الشارع طب قطعها ليه؟ طب الطريق او الرصيف المعمول فيه بلاط جديد، انت بتخلع البلاط ليه اصلا؟ ترضى حد يعمل كده في بيتك؟ ترضى حد يشيل حاجه من قدام بيتك؟ ترضى حد يقطع شجر من قدام بيتك؟ ترضى حد يرمي زباله قدام بيتك؟ لازم تفهم ان البلد دي بيتك، لازم تحافظ عليها. السياح لما بيجوا من بره يا جماعه ويبصوا على منظر البلد، صدقني فيرست امبريشن او الانطباع الاول بيكون عن الشعب، بعد كده الحكومه. تاني حاجه انت كمواطن لو شفت حاجه غلط لازم تبلغ عنها، وبالتاكيد انا عارف لازم يكون في سرعه استجابه للطلب ده،
شفت رشوه بلغ عنها، شفت خناقه في الشارع بلغ عنها، شفت ناس ماشيه بسرعه او ناس بتهور على الطريق بلغ عنها، اي حاجه غلط شايف انها ممكن تضر بالناس بلغ عنها. كذلك الامر للحكومه، لازم يكون عندها سرعه استجابه شويه. كل الطلبات they have to be taken serious، لازم يتاخدوا على محمل الجد. اللي انا عايز اتكلم فيه ان الموضوع اكبر من دولار يطلع ودولار ينزل، الموضوع هو تكاتف شعب وحكومه، ناس خايفه على البلد، ناس عايزه تعمل حاجه للبلد، ناس اصلا عايزه تعمل بلد. لكن للاسف الوضع مأساوي، لا الحكومه عندها حلول ولا الشعب عايز يفهم ان الحياه اكبر من اكل وشرب، والمصلحه الشخصيه طغت على المصلحه العامه. كل واحد بيفضل مصلحته الشخصيه على مصلحه البلد. وما تنساش الوضع اللي احنا وصله ده غلط، شعب وحكومه، لا حكومه لوحدها ولا شعب لوحده، الاتنين مع بعض. ولو عايزين البلد دي تقوم، الشعب والحكومه they have to be on the same page، لازم الاتنين يكون هدفهم واحد وهو البناء البلد. شكرا جدا، ويا ريت نركز في شغلنا زي ما احنا بنركز قوي على الدعوات للمظاهرات. لا مظاهره هتجيب ولا مظاهره هتولد، البلد دي تقدر وهتقدر لو في القياده الصح وفي الدماغ الصح.